السلام عليكم، وياكم اخوكم سعد. طبعا اليوم عندنا هاي سيارة كيا سبورتج 2009 كوري، باب الايرباك مشتعل. هسه ندخل الجي سكان. صار airbag، airbag control. Driver airbag. هذا شريط مقطوع، شريط steering. Active حالي يعني. هسه نطلع.